السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في الفيديو الجديد، فيديو ديال ليكونومي مونيتير اي فينونسيير ديال السيمستر 3. ان شاء الله في هذا الفيديو هذا غنشوفو بارتي جديدة في الكور. ديجا شرحنا دي بارتي بحال ليكونومي اي لو تروك، يعني pourquoi la monnaie a été créée. وشفنا les inconvénients de troc. Après شفنا une partie على les formes de la monnaie au cours de l'histoire. جميع الأنواع ديالها، les formes ديالها: la monnaie marchandise, la monnaie métallique, billet de banque, la monnaie scripturale ou la monnaie électronique. وشفنا aussi une partie على les fonctions de la monnaie, les trois fonctions de la monnaie: instrument d'échange, unité de compte, la étalon de valeur et réserve de valeur. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو ديال اليوم غنشوفوا لي زاغريغا دو موني. غنشوفوا بارتي جديده هي لي زاغريغا دو موني. نحاول اني نشرح لكم بزاف هاد لي زاغريغا دو موني، حيت هذا بارتي تري امبورطون اللي غادي تفيدكم مزيان في الباركور ديالكم، سيرتو الناس اللي بغا يكملوا في هاد الشيء ديال الفينانس ايكونومي في لي بانك وداك الشيء. دونك نبداو اول حاجه نعرفوا سي كوا لاغريغا دو موني. دونك نبداو اول حاجه définition. المهم هاد ليكسبليكاسيون غتكون بريف، ولكن غيكونوا فيها هادوك لي بوين اسونسييل وصافي اللي خصكم تعرفوا. دونك حنا كنا كنعرفوا بان لا ماس مونيتير، لا ماس مونيتير ام، لا ماس مونيتير هي l'offre de la monnaie، هي لا كونتيتي دو لا موني اون سيركيلاسيون دون ان ايكونومي، الكميه ديال النقود اللي كدور في واحد البلاد. وكما عرفتوا لا موني فيها الانواع، يعني جميع دوك الانواع اللي هضرنا عليهم. دونك هاد لا ماس مونيتير نقدروا اننا نقيسوها. on peut mesurer la masse monétaire par des indicateurs. donc هاد les indicateurs اللي كنقيسوا بهم لا ماس مونيتير كيتسموا لي زاغريغا دو موني ولا لي زاغريغا مونيتير بحال. دونك هنا لا ماس مونيتير mesurée par ولا grâce à des indicateurs مؤشرات aux grandeurs statistiques appelées les agrégats de monnaie. ولا agrégats monétaires. agrégats de monnaie. يعني أن les agrégats de monnaie هم واحد المؤشرات، ce sont des indicateurs, des grandes statistiques qui sont utilisés pour mesurer la masse monétaire. donc نعطيكم دابا التعريف exact ديال هاد les agrégats de monnaie. donc les agrégats de monnaie indique le montant des moyens de paiement dont disposent les agents économiques non financiers pour faire face à leurs dépenses. donc هذا هو التعريف exact ديال les agrégats de monnaie. donc les agrégats de monnaie indiquent le montant، يعني كيبينوا لنا هذاك سميتو المبلغ، لو مونطون المبلغ ديال لي موين دو بايمون، وسائل الاداء، لي موين دو بايمون اللي كتكون عند لي زاجون ايكونوميك نون فينانسي وكيعتمدوا عليها باش يخلصوا لي ديبونس ديالهم. دونك هذا هو التعريف ديال لاغريغا دو موني. يعني شحال ديال لي موين دو بايمون، شحال مثلا عندنا ديال
لا ماس ديال لا موني فيديسيير. شحال عندنا مثلا ديال لي بيي دو بونك، شحال عندنا ديال البيس ميتاليك، شحال عندنا ديال ديبو افي، شحال عندنا ديال لي ديبو اتيرن اكسيتيرا. دونك لي زاكرا دو موني كتبين لينا شحال ديال لي مويان دو بايمون اللي كيملكوا لي زاجون نون فينونسي باش يقدروا يخلصوا لي ديبونس ديالهم. دونك اوترومون دي كيما قلنا ان لي زاكرا دو موني سو سون دي انديكاتور، سو سون دي غروندور اللي كنعتمدوا عليهم باش نقيسوا الكميه ديال لا ماس مونيتير اللي كاينه في البلاد. كنقولوا ام واحد شحال كتساوي هاد ام واحد، مناش كتكون مثلا من لا موني فيديسيير ولا ديبو افي. كنقول ها شحال ديال ام واحد اللي كاينه في المغرب، ها شحال ديال بيس ميتاليك، ها شحال ديال لي ديبو افي، ها شحال لي ديبو اتيرن. دونك هاد لي زاغريغا دو موني كنقيسو بهم هاد المونطون هذا. دونك هاد لي زاغريغا دو موني sont présentés sous forme de M. Donc هاد لي زاغريغا de monnaie sont présentés sous forme de M, M majuscule, lettre M, et assorti du chiffre A3, et assorti et assorti du chiffre 1 à 3. يعني كاين ام واحد ام جوج ام ثلاثة en fonction ردوا البال en fonction de degré de liquidité décroissante. Degré de liquidité décroissante des actifs financiers les constituants. يعني كنمشيو من البلي étroite للبلي large، بلي étroite au بلي large. دونك يعني ان هاد لي زاكار دو لا موني كنرمزو لهم بحرف ام. يعني كاين عندنا ام واحد، كاين عندنا ام جوج، وكاين عندنا ام ثلاثة. ها حرف ام مع واحد لات شيفر ام واحد ام جوج ام ثلاثة. هذا كيتسمى اغريغا دو موني au sens étroite ضيق، كاين au sens intermédiaire وكاين au sens large. يعني كاين ثلاثة، كاين هذا au sens étroite كاين agrégat de monnaie au sens intermédiaire وكاين هاد M3 agrégat de monnaie au sens large. وكنعتمدوا على واحد الكريتير، هو الكريتير ديال ليكيديتي ديكروسونت. يعني حنا كنزيدو هكا والليكيديتي كتنقص. يعني ان ام واحد اي بلي ليكيد كو ام جوج و ام جوج اي بلي ليكيد كو ام 3. يعني كنزلو لتحت والليكيديتي كتنقص. يعني ام واحد الا جينا ننتقلوا من ام واحد لام جوج ليكيديتي كتنقص اكسيتيرا. دونك واحد الحاجه اخرى كونسيرن هاد لي زاغريغا دو لا موني. لي زاغريغا دو موني سون emboîtés. كنقولوا انهم emboîtés sont emboîtés. كيفاش emboîtés؟ يعني ان ام واحد انكلي دونك ام واحد ضمن ام جوج انكلي ام واحد راه كيكون ضمن ام جوج و ام جوج كتكون ضمن ام ثلاثة. كنقولوا emboîtés. يعني هكا ها هو دابا هذا هو ام واحد، هذا عفوا ام واحد. ام واحد
راه كيكون داخل في ام جوج. ها هو ام جوج، و ام جوج كتكون داخله في ام 3. ام 3 راه كتجمع ام جوج، و ام جوج كتجمع ام واحد. دونك راه ام واحد داخل في ام جوج، يعني ام جوج راه كتساوي ام واحد زائد داكشي اللي زايد. راه دابا ام جوج كنقولو ان ام جوج راه كتساوي ام واحد زائد ام جوج ناقص ام واحد، يعني داكشي اللي زايد. و ام 3 كتساوي ام جوج زائد ام 3 ناقص ام جوج. هكا كنديرو، يعني راه ام واحد داخله في ام جوج و ام جوج داخله في ام 3. دونك ils sont emboîtés. دونك هاد لي زاغريغا دو موني شرحت لكم شنو هما التعريف ديالهم وكيفاش كيكونوا. دونك لاغريغا دو موني شنو كيكون فيهم؟ كيكون فيهم لي موين دو بايمون زائد لي زاكتيف فينانسي. و سي كوا ان اكتيف فينانسي؟ ان اكتيف فينانسي اللي كيكونوا داخلين في لي زاغريغا دو موني سون لي زاكتيف كي سون فاسيلمون et rapidement transformés en moyen de paiement sans risque de perte de capital. يعني ان في هاد لي زاغريغا دو موني ما كاينش داك لو ريسك دو بيرت دو كابيتال. علاش؟ لانهم كيتكون من زاكتيف فينانسي فاسيلمون et rapidement transformés en moyen de paiement. سي انك تحولهم moyen de paiement. دونك au Maroc في المغرب لا ديتيرميناسيون ديال هاد لي زاغريغا دو موني ام واحد شنو فيها، ام جوج شنو فيها، ام 3 شنو فيها، est basé sur واحد المانيوال ديال الاف ام اي فون مونيتير انترناسيونال، صندوق النقد الدولي اللي خرج في 2000. هذا المانيوال سميتو لو مانيوال دو ستاتيستيك مونيتير اي فينانسيير، لو مانيوال دو ستاتيستيك فينانسيير اي مونيتير، ستاتيستيك مونيتير اي فينانسيير. هذا هو اللي كيعتمد على المغرب ديتيرميناسيون ديال هاد لي زاغريغا دو موني. المهم لي زاغريغا دو موني شنو كيساوي؟ هما لا سوم ديال لا موني فيديسيير اللي شفنا ديك الساعات هما بيس ميتاليك اي بي دو بنك زائد لي زونكور دو سيغتان باسيف تري ليكيد، يعني مثلا لي بيي دو بنك بليس لي زائد لي زاكتيف ديال لي انستيتيون دي ديبو. دونك هضرنا على واحد الحاجه سميتها انستيتيون دو ديبو، يعني ان هذوك لي زاكتيف فينانسي قلنا ان زاغريغا دو موني كيتكون من لا موني فيديسيير بيس ميتاليك زائد لي بيي دو بونك زائد هذوك لي زاكتيف فينانسي، زاكتيف فينانسي ديال لي انستيتيون دي ديبو. دونك هاد لي انستيتيون دو ديبو خصنا نعرفوا شنو هو انستيتيون دو ديبو. دونك هنا بالنسبه لي سيكتور، انا كنهضروا على لي سيكتور dans une économie, les secteurs. Secteur en relation avec la monnaie. نقولوا لا secteur اللي عنده علاقه بلا موني. هنايا كنميزو بين ثلاثه ديال لي سيكتور. كاين سيكتور اللي هو émetteur de monnaie، يعني هو اللي كيكريي لا موني، émetteur de la monnaie qui émet la monnaie qui dit l'émission de la monnaie. وكاين سيكتور اللي هو سيكتور نوتر يعني محايد، يعني ما كيديرش لا émission لا ديتونسيون. وكاين اخر حاجه سيكتور ديتونتور دو موني، هذا تيدير ديتونسيون دو لا موني، هو اللي كيخدم بلا موني، اللي كيصرف لا موني، تيصرف بها ديتونتور. دونك سيكتور ايميتور دو لا موني هما اللي كيتسموا انستيتيسيون دو ديبو، هذا كيتسمى اد انستيتيسيون اي دي، انستيتيسيون دو ديبو. هاد الانستيتيسيون دو ديبو هو اللي كيدير ليميسيون ديال لا موني، هو اللي كيدير ليميسيون دو لا موني. شكون هما؟ عندنا لا بنك سنترال كيكون فيه لا بنك سنترال، اللي هو في لوكا دو ماروك هو بنك المغرب. كاين لي بنك كوميرسيال، البنات العاديين بنك كوميرسيال.
كاين الاو بي سي في ام. الاو بي سي في ام او بي سي في ام غنشرحو سيكو هاد الاو بي سي في ام. او بي سي في ام هما لي زورغانيزم دو بلاسمون كوليكتيف دي فالور موبيليير فيهم السيكاف والاف سي بي. وكاين اللي كيزيد حتى بريد بنك، كاين اللي كيزيدو. المهم كاين شي حاجه اللي كتزيد بريد بنك، بريد ولا البريد بنك، كاين اللي كيزيدو. المهم ماشي كلشي، كاين دي زوفراج غتلقاو انهم كيقولك كيدخلوا بريد البنك داخل هاد لي انستيتيسيون دو ديبو. دونك هادو هما اللي كيديروا لي ميسيون ديال لا موني. هو المسؤولين هادوك لي زاكتيف فينونسي هما اللي كيديروا لي ميسيون ديالهم. هادوك لي زاكتيف فينونسي اللي كيكونوا في لا كارت دو موني كيكونوا ديالهم، ياك كيديروا لهم لي ميسيون. لي سيكتور نوتر محايد، يعني هو ما كيدير لا ايميسيون ما كيدير لا ديتونسيون. هو كنهضروا على l'administration centrale. هو اللي كيدير ني كرياسيون ني ديتونسيون دو لا موني، يعني هنا ني كرياتور ني ديتونتور دو لا موني. دونك هنا كيتكون من administration centrale. administration centrale. administration centrale بحال l'État, les établissements publics, les administrations centrales, trésor, fonds Hassan II pour le développement économique et social. هادو كلهم داخلين. قلنا لكم l'État, les administrations publiques اللي تابعين الدولة, les administrations centrales بحال les ministres داكشي, trésor, le fonds Hassan II pour le développement économique et social. المهم دابا نشوفوا secteur الاخر اللي هو secteur détenteur de monnaie. donc secteur détenteur de la monnaie هذا ما كيدير لا كرياسيون لا نوتر، هذا هو اللي كيشد الفلوس. دونك هنا فيهم اش كنلقاو فيه لي زادمينستراسيون بيبليك اوتر كو لادمينستراسيون سونترال. بحالاش؟ بحال لادمينستراسيون لوكال لي كوليكتيفيتي لوكال، مثلا كوليكتيفيتي لوكال بحال لي سوسيتي نون فينونسي، سوسيتي نون فينونسي هما لي زونتربريز سوا بيبليك ولا بريفي، لي ميناج، لي اي بي اس بي ال، لي بي اس بي ال لي انستيتيوشن بريفي سون بيت لوكراتيف، الاو بي سي في ام نون مونيتير. المهم بالنسبه لهاد الاو بي سي ام اللي قلنا هنا، هاد لا او بي سي في ام راه مونيتير، نسيت ما قلتها لكم، هادو مونيتير اللي كيكونوا في سيكتور ايميتور. اما اللي داخلين في ديتونتور هما او بي سي في ام نون مونيتير، فيهم الانواع نشوفهم ان شاء الله. نون مونيتير داكور، فيهم لي زيتابليسمون دو بايمون، لي سوسيتي داسيرونس، لي ميكرو كريدي، هادو كلهم سو سون دي ديتونتور دو موني. دونك هادو هما اللي خاصكم تعرفوا. دونك هذا غادي يكون غير الابيزود رقم 1 باش ما نطولش عليكم، ابيزود 1 بالنسبه لي زاكير دو موني. ان شاء الله غنزيد لكم ابيزود 2 نكمل لكم فيه هاد البارتي ديال لي زاكير دو موني. دونك اوفر.